الله الله هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو الرؤوف، هو الشكور، هو المتعال، هو المستعان، هو الوهاب، هو الخفي، هو الوارث، هو الولي، هو القائم، هو القادر، هو الغالب، هو القاهر، هو البر، هو الحافظ، هو المليك، هو المقتدر، هو الوكيل، هو الكفيل، هو الكافي، هو الأكرم، هو الرزاق، هو ذو القوة المتين، هو غافر الذنب، هو قابل التوب، هو الملك جل جلاله. لا إله إلا الله ذلكم الله. لو أن أشجار البلاد جميعها الأقلام تكتبها بكل بنان، والبحر تلقى فيه سبعة أبحر لكتابة الأسماء كل زمان، نفدت ولم تنفد بها كلماته، ليس الكلام من الإله بفاني. ذلكم الله. تأمل، قف معي. السماء من رفعها بغير عمد ترونها، بالكواكب من زينها، الجبال من أرساها ونصبها، الأرض من سطحها فقال فامشوا في مناكبها، الطبيب من أرداه وقد كان يرجى شفاه، المريض وقد يؤس منه من عافاه، الصحيح من بالمنايا رماه، البصير في الحفرة من أهواه، الأعمى في الزحام من يقود خطاه، الجنين في ظلمات ثلاث من يرعاه، الثعبان من أحياه وهذا السم يملأ فاه، الشهد من حلاه، اللبن بين فرث ودم من صفاه، الهواء تحسه الأيدي ولا تراه من أخفاه، النبت بالصحراء من أرباه، البدر من أتمه وأسراه، النخل من شق نواه، الجبل من أرساه، الصخر من فجر منه المياه، النهر من أجراه، البحر من أطغاه، الليل من أظلم دجاه، الصبح من أسفره وصاغ ضحاه، النوم من جعله وفاه واليقظة بعده حياه، العقل من وهبه وأعطاه، النحل من هداه، الطير في جو السماء من أمسكه ورعاه، وفي وكره من غذاه ونماه، الجبار من يقسمه، المضطر من يجيبه، الملحوف من يغيظه، الضال من يهديه، الحيران من يرشده، العاري من يكسره، الجائع من يشبعه، الكسير من يجبره، الفقير من يغنيه، أنت من خلقك، من صورك، من شق سمعك وبصرك، من هداك، من دلك وأرشدك، ذلكم الله. الله ربي لا أريد سواه، هل في الحقيقة خالق إلا هو؟ الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه، والنمل تحت صخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. اليوم أمدح الرب جل جلاله، يا رب أنت أهل الثناء والمجد، فامنن بجميل من الثناء المواتي، ما ثنائي عليك إلا امتنان ومثال للأنعم الفائضات، يا محب الثناء والمدح إني من حيائي خواطري في شتاتي، ذابت النفس هيبة واحتراما وتأبت عنب العريق لهاتي، حبنا وامتداحنا ليس إلا ومضة منك يا عظيم الهبات، لو نظمنا قلائدا من جمان ومعان خلابة بالمئات، لو برينا الأشجار أقلام شكر بمداد من دجلة والفرات، لو نفثنا ثناءنا من دمانا وبذلنا أرواحنا الغاليات، لو نشرنا في ذاته أو رمينا برماح فتاكة مشرعات، أو جهدنا
نفوسنا في قيام وصيام حتى غدت داويات، أو مزجنا نهارنا بدجانا في صلاة وألسن ذاكرات، أو قطعنا مفاوسا من لهيب ومشينا بأرجل حافيات، أو سجدنا على شظايا رصاص، أو زحفنا زحفا على المرمضات، أو بكينا دما وفاضت عيون بلهيب المدامع الحارقات. هل نوفيه ما أبدنا عن همسة من معان في حنايا نفوسنا ماكنات، أو أتينا لذرة من جلال، أو شكرنا آلاءك الغامرات. لا إله إلا الله ذلكم الله، الله الله أعذب الألفاظ والكلمات، الله يا أعذب الألفاظ في لغتي ويا أجل حروف في معانيها، الله يا أمتع الأسماء كم سعدت نفسي وفاضت سروري حين أرويها، الله الله الله. هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو الرؤوف، هو الشكور، هو المتعال، هو المستعان، هو الوهاب، هو الخفي، هو الوارث، هو الولي، هو القائم، هو القادر، هو الغالب، هو القاهر، هو البر، هو الحافظ، هو المليك، هو المقتدر، هو الوكيل، هو الكفيل، هو الكافي، هو الأكرم، هو الرزاق، هو ذو القوة المتين، هو غافر الذنب، هو قابل التوب، هو الملك جل جلاله. لا إله إلا الله ذلكم الله. لو أن أشجار البلاد جميعها الأقلام تكتبها بكل بنان، والبحر تلقى فيه سبعة أبحر لكتابة الأسماء كل زمان، نفدت ولم تنفد بها كلماته، ليس الكلام من الإله بفاني. ذلكم الله، تأمل، قف معي. السماء من رفعها بغير عمد ترونها، بالكواكب من زينها، الجبال من أرساها ونصبها، الأرض من سطحها فقال فامشوا في مناكبها، الطبيب من أرداه وقد كان يرجى شفاه، المريض وقد يؤس منه من عافاه، الصحيح من بالمنايا رماه، البصير في الحفرة من أهواه، الأعمى في الزحام من يقود خطاه، الجنين في ظلمات ثلاث من يرعاه، الثعبان من أحياه وهذا السم يملأ فاه، الشهد من حلاه، اللبن بين فرث ودم من صفاه، الهواء تحسه الأيدي ولا تراه من أخفاه، النبت في الصحراء من أرباه، البدر من أتمه وأسراه، النخل من شق نواه، الجبل من أرساه، الصخر من فجر منه المياه، النهر من أجراه، البحر من أطغاه، الليل من أظلم دجاه، الصبح من أسفره وصاغ ضحاه، النوم من جعله وفاه واليقظة بعده حياه، العقل من وهبه وأعطاه، النحل من هداه، الطير في جو السماء من أمسكه ورعاه، وفي وكره من غذاه ونماه، الجبار من يقسمه، المضطر من يجيبه، الملهوف من يغيظه، الضال من يهديه، الحيران من يرشده، العاري من يكسوه، الجائع من يشبعه، الكسير من يجبره، الفقير من يغنيه. أنت من خلقك، من صورك، من شق سمعك وبصرك، من هداك، من دلك وأرشدك، ذلكم الله. الله ربي لا أريد سواه، هل في الحقيقة خالق إلا هو؟ الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيضا من عطاياه، والنمل تحت صخور الصم قدسه، والنحل
يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. اليوم أمدح الرب جل جلاله، يا رب أنت أهل الثناء والمجد، فمن بجميل من الثناء المواتي، ما ثنائي عليك إلا امتنان ومثال للأنعم الفائضات. يا محب الثناء والمدح إني من حيائي خواطري في شتاتي، ذابت النفس هيبة واحتراما وتأبت عنب العريق لهاتي، حبنا وامتداحنا ليس إلا ومضة منك يا عظيم الهبات. لو نظمنا قلائدا من جمان ومعان خلابة بالمئات، لو برينا الأشجار أقلام شكر بمداد من دجلة والفرات، لو نفثنا ثناءنا من دمانا وبذلنا أرواحنا الغاليات، لو نشرنا في ذاته أو رمينا برماح فتاكة مشرعات، أو جهدنا نفوسنا في قيام وصيام حتى غدت داويات، أو مزجنا نهارنا بدجانا في صلاة وألسن ذاكرات، أو قطعنا مفاوسا من لهيب ومشينا بأرجل حافيات، أو سجدنا على شظايا رصاص، أو زحفنا زحفا على المرمضات، أو بكينا دما وفاضت عيون بلهيب المدامع الحارقات. هل نوفيه ما أبدنا عن همسة من معان في حنايا نفوسنا ماكنات، أو أتينا لذرة من جلال، أو شكرنا آلاءك الغامرات. لا إله إلا الله ذلكم الله، الله الله أعذب الألفاظ والكلمات، الله يا أعذب الألفاظ في لغتي ويا أجل حروف في معانيها، الله يا أمتع الأسماء كم سعدت نفسي وفاضت سروري حين أرويها، الله.